السلام عليكم. انا النهارده هعمل لكم عندي 2 كيلو خيار كانوا في التلاجة، هنخليهم مع بعض وتيجي تشوفي الطريقه. هو سهل جدا يعني مش هياخد وقت. كده انا هرص الخيار كده وفي قرن فلفل معاه، هعملهم على كذا بطرمانات كده مع بعضنا. انا شقاه بس كده، شقه واحده من الحر. برضو قرن فلفل هنا بيديله طعم كده شويه. فلفل هنا، خلي الواحد تاني. فلفل انا معايا توم، بس عندي توم مفروم حته صغيره كده، مكترش التوم كتير يعني. دي حته ده نفسه. بحط بقى عليه بقى ايه تاني، كزبره، كزبره ناشفه، حبه حلوين كده. اللهم صل على النبي. كمون، خل. انا بحط عليه كده واقلبه، معلقه ملح ونص. كده حطيت له الملح والكمون والكزبره والثوم. ناقص بقى ايه؟ الميه. دوت على طول بيخلي يعني بكره ممكن ناكل منه او بعده بالكتير. كده نقفله.
الدول بتاع ده كده كده كده. احنا خلينا اهو البطرمان حطيت له معلقه ونص ملح، وحطيت له توم، كزبره، كمون وتوم، كزبره ناشفه. وبالهنا والشفا عليكم. دلوقتي الخيار اهوت اللي احنا خليناه مع بعض حطيته في البطرمانات معاكم. حطيت له توم، كزبره، كمون، خل، ملح وفلفل قرن، كل واحد قرن فلفل حامي. والميه كانت مغليه وبردت، مش حاطه له ميه من الحنفيه. وتاكلوه بالهنا والشفا عليكم. ولو عجبكم الطريقه لايك وشير واشتراك في الصفحه.